انا بقعد قدام الكاميرا مش عارف ان انا اتكلم، انا بقعد قدام الكاميرا بتلجلج في الكلام، انا بقعد قدام الكاميرا لو مجهز سكريبت ومجهز كلام انا هقوله، بمجرد قعدي قدام الكاميرا واعمل تسجيل للفيديو بنسى كل حاجه. انا بقعد قدام الكاميرا مكسوف من الكاميرا اللي انا بتكلم فيها. كل الكلام اللي انا قلته من شويه ده هي معاناه منشئ المحتوى في بدايته على اليوتيوب. اي واحد منشئ محتوى بيبدا على اليوتيوب بيكون عنده كسوف كبير جدا من الكاميرا اللي هو بيتكلم قدامها، بيبقى عنده لجلجه في الكلام، بيبقى مش عارف ان هو يسرد الكلام بشكل صح، بيبقى عنده خوف من الكاميرا بشكل غير عادي، بيبقى عنده رهبه من الكاميرا اللي هو قاعد بيتكلم قصادها. وعايز اقول لك على حاجه، زي ما انت بتعاني من الموضوع ده دلوقتي، زي ما انا كنت بعاني منه زمان اول بدايتي على اليوتيوب، لدرجه ان اول بدايتي على اليوتيوب او اول فيديو انا نزلته على اليوتيوب، الفيديو ده انا مصوره 4 مرات واخد مني يومين مونتاج. انت متخيل الرقم؟ فزي ما انت بتعاني من الموضوع ده دلوقتي، انا كنت بعاني زيك برضه من الموضوع ده في اول بدايتي على اليوتيوب. ولكن الموضوع ده احنا هنبدا ان احنا نكسره ازاي؟ يعني بمعنى اصح هتكسر حاجز الخوف اللي ما بينك وما بين الكاميرا ازاي؟ وهديك النهارده بعض العوامل اللي انت تمشي عليها عشان تقدر ان انت تكسر الحاجز اللي ما بينك وما بين الكاميرا. ولو اتبعتها حرفيا هتيجي تشكرني في الكومنتات على بعض النصائح اللي انا قلت لك عليها دي، ولو اتبعتها بالشكل الصح هتبقى عندك طلاقه غير عاديه في الكلام قدام الكاميرا، وهتحس حرفيا ان انت حابب ان انت تقعد تتكلم قدام الكاميرا، وحابب ان انت تلقي المعلومات بتاعتك قدام الكاميرا. الحاجه الاولى اللي انا عايزك ان انت تعملها وهي الاستمرار على انشاء المحتوى. يعني بكل بساطه انت لما بتيجي بتبدا على منصه اليوتيوب انت ما حدش بيبقى عارفك، خلينا بس معترفين وخلينا متفقين على الموضوع ده بشكل كويس جدا، ان انت لما بتيجي بتعمل فيديوهات في الاول انت ما فيش اي حد اطلاقا بيبقى عارفك غير اهلك في البيت. عايزك ان انت تستمر على انشاء المحتوى، صور وارفع يا سيدي فيديوهات على اليوتيوب، ما فيش اي مشكله تماما. مع الوقت ومع الاستمرار ومع كسب الخبره هتبدا ان انت تتطور يا سيدي. مش عايز ان انت تعمل اي حاجه من الحاجات دي ومكسوف ان انت ترفع فيديوهات على اليوتيوب، هقول لك على حاجه تعملها وانت قاعد مثلا مع اهلك في البيت، او لو انت قاعد لوحدك، او لو انت نزلت الشارع. عايزك تمسك الكاميرا بتاعتك او تمسك الموبايل بتاعك وتشغل الكاميرا، تقعد ان انت تتكلم قدام الكاميرا. ده هيساعدك بشكل كبير جدا ان انت تكسر الحاجز اللي ما بينك وما بين الكاميرا. حتى لو الفيديو ده انت مش هترفعه على منصه يوتيوب مفيش اي مشكله اطلاقا، ولكن حاول ان انت تفتح الكاميرا وتتكلم قصادها. ده هيبقى عامل اساسي وعامل رئيسي من عوامل كسر الحاجز اللي ما بينك وما بين الكاميرا اللي انت قاعد بتتكلم قصادها. بس خليني اقول لك على حاجه هنا، ان الموضوع ده مش هيجي معاك من المره الاولى ولا من المره الثانيه ولا حتى من المره الثالثه، وممكن ما يجيش معاك من المره العاشره. طب ايه السبب في الموضوع ده؟ وده بسبب زي ما قلت من شويه، ان انت لازم ان انت تاخد نفسك ان انت تقعد قدام الكاميرا. دي الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه، ما تجيش ان انت مثلا تصور لي فيديو كل 20 سنه ضوئيه وتيجي تقول لي اصل انا مش عارف اتكلم قدام الكاميرا. ما انت هتقعد تتكلم قدام الكاميرا ازاي؟ هتكسر الخوف اللي ما بينك وما بينها ازاي؟ هتكسر الخوف ده بان انت تستمر في انشاء المحتوى، او بمعنى اصح تستمر في ان انت تصور فيديوهات حتى لو مش هترفعها، بس تاخد نفسك على الكاميرا. تعال ندخل دلوقتي على حاجه رقم 2، وهي الثقه في محتواك. خلي عندك ثقه في محتواك، وخلي عندك ثقه في اللي انت بتقدمه، وتبقى عارف ان انت اللي بتقدمه وبتقدم كل حرف فيه ان هو هيفيد الناس وهيفيد المشاهدين وهيفيد الناس اللي بتتفرج عليك. انت المحتوى اللي انت بتقدمه انت محتوى بتحبه، محتوى عندك شغف فيه، محتوى حابب ان انت تقدمه، فانت هيبقى عندك فيه اكبر قدر من المعلومات. والمعلومات اللي عندك دي هتكسر الحاجز اللي ما بينك وما بين الكاميرا، بحيث ان انت لما تيجي تقعد مع الكاميرا كده، تيجي تقعد تتكلم، هتلاقي نفسك ان انت بترص اللي انت فاهمه كله، لان حابب ان انت تنفع بيه غيرك وحابب ان انت تنفع بيه المشاهدين بتوعك. الحاجه رقم 3 اللي انا عايزك تعملها، ودي انا عارف هيواجه فيها صعوبه شويه بعض منشئين المحتوى، وهي البثوث المباشره. البثوث المباشره عليها عامل اساسي ورئيسي في ان انت تبدا ان انت تكسر الحاجز اللي ما بينك وما بين الكاميرا. ايه العلاقه ما بين ده وده يا عم هشام؟ انا هقول لك ايه العلاقه. لانك انت لما بتيجي بتفتح بث مباشر، انت بتعمل البث المباشر ده بتعمله بدون مونتاج. البث المباشر ده انت بتطلع قدام الناس بهيئتك، او بمعنى اصح بطبيعتك. الناس بتشوفك لايف، بتشوف ردود افعالك لايف. فانت لما تكسر الحاجز اللي ما بينك وما بين جمهورك، انت كده كسرت الحاجز اللي ما بينك وما بين الكاميرا. وخليني اقول لك على حاجه، ان اول بث مباشر على قناتك على اليوتيوب حرفيا، خليني اقول لك الصدمه دي، ان هو بمعنى اصح اول ربع ساعه فيها هتبقى اسود ربع ساعه عدت عليك في حياتك. وارد جدا ان انت تتلجلج في الكلام، وارد جدا ان انت تتلخبط في الكلام وما تبقاش عارف تقول ايه. بس انا عايزك ان انت يبقى عندك ثقه في نفسك، وعايزك تبقى عندك الثقه في المحتوى اللي انت بتقدمه، واطلع اتكلم مع الناس وعرفهم بنفسك. هتلاقي ان اول ربع ساعه لما تعدي هتلاقي الدنيا بدات ان هي تمشي طبيعي عادي جدا. حسيت نفسك هتتلخبط، حسيت نفسك ان انت هتعك الدنيا، حاول ان انت تهدي نفسك خالص، حاول ان انت كده ترتاح وتجمع معلوماتك تاني وتبدا ان انت تتكلم من الاول وجديد. مفيش اي مشكله تماما. الناس هتراعي ده، لان هيبقوا عارفين ان ده اول تجربه ليك، زي اول فيديو بالظبط عندك على القناه بتاعتك. الحاجه رقم
4 اللي لازم برضو ان انا اقول لك عليها في الفيديو ده، ولو عملت الموضوع ده، لان ده بقى عن تجربه شخصيه، لو عملت الموضوع ده حرفيا هتقدر انك تكسر الحاجز اللي ما بينك وما بين الكاميرا بشكل كبير جدا. وهو انك تشوف الكاميرا اللي انت قاعد بتتكلم قصادها ان هي مثلا حد انت بتحبه، او مثلا صديق ليك او زميل ليك او حد من اهلك، انت قاعد بكل بساطه قاعد بتلقي عليه معلومه. يعني انا عايزك تنسى تماما ان انت قاعد قدام الكاميرا، مش عايزك تبص للحاجه اللي انت بتصور قدامها ان هي كاميرا، لا، تخيلها شخص انت بتحبه وبتفهمه حاجه معينه، او شخص قريبك طلب منك مساعده في حاجه معينه او يفهم منك حاجه معينه وانت قاعد بتفهمه الحاجه دي. الموضوع ده حرفيا في الاول فرق معايا بشكل كبير جدا، واؤكد لك ان انت لو عملت الموضوع ده هتلاقي نفسك اصلا مش بعيد ان انت واخد الفيديو كله على بعضه وان شوت بدون اي مونتاج وبدون اي حاجه تماما. حتى لو جيت دخلته على برنامج المونتاج مش هتحتاج ان انت غير ان انت تشيل السكاتات البسيطه او تشيل الاخطاء البسيطه، او بمعنى اصح تعدل في الالوان او تضيف حاجه على الفيديو، لا اكتر ولا اقل. فده هيديك برضو الثقه في نفسك، وهيبقى عامل رئيسي من عوامل كسر الحاجز اللي ما بينك وما بين الكاميرا. اعمل شويه الحاجات اللي انا قلت لك عليهم دول، ومستني رايك تحت في الكومنتات. لايكك وشيرك وسبسكرايبك، واشوفك الفيديو الجاي. سلام.